السلام عليكم، تبارك الله عليكم وبرافو عليكم. كما ديما غالبا الضحك الاخوان مع اللحيه، ما تضحكوش عليا ولا غندوي ندير بحال هكاك. اخويا عبد السلام، معنا الاخ عبد السلام من ايطالي، من بريشيا، صديق ديال الصفحه. déjà كان عندنا اتصال انا وياه، واليوم كتب انه جا غيدي من عندي شي حميمات، وان شاء الله غادي نصيفطوا ليه الحميمات ديالو. خويا عبد السلام، شي كلمة خويا. اخويا السيد تبارك الله عليه وداك الشيء زوين صراحه، واللي بغى يتولع مرحبا. الله يحفظك. داك الشيء ناضي، حنا لقينا راحتنا. الله يحفظك. وجينا عنده. شوفنا. الله يكبر بك اخويا عبد السلام. شي كلمة بالطليانيه، شي تشجيع بالطليانيه. Dai ragazzi، sempre avanti. المهم هذيك انا ما فهمت. ندورو نشوفوا الحميمات الاخوان اللي خداهم. تبارك الله عليكم، بقاو معنا. اللهم بارك. الاخوان، الصديق ديالنا عبد السلام من بريشيا ايطالي كتاب لي هاد الحميمات، جويجه ديال الكرانادينو، اللهم بارك. وكنشكروه على هاد الزيارة هذه اللي جا عندنا، مرحبا به، اللهم بارك. جويجه ديال البوطي المو ممتازة وجويجه ديال الكرانادينو، الله يسخر لي فيهم. مرحبا باي واحد الاخوان، ورقم الهاتف هو، تبارك الله عليكم.